فلسطين. سكة حديد، طريق الحرير، طريق الشام، طريق الحرير. سكة الحديد. هل أسير الآن على سكة الحديد، قطار ترين لبنان اللي كان يوصل لفرنسا. كان ظاهر هون كان في شيء وعمل مثل عواميد. طبيعة الصخور. كرسية. كأنك عايش بعالم تاني. نحن الآن في الناقورة جنوب لبنان مع الحدود اللبنانية الفلسطينية. مثل شوي صورت لكم البرج الصهيوني ورائي. بس بتصور في هناك هدف النار. مثل الهواي. أعتقد هذه العواميد كانت تثبت سكة الحديد اللي كانت تمر من سكة القطار. والله ما بعرف، حل ما بدكم. هلا خلينا نطلع من هنيك نروح نسحبها تحتها. ها؟ طبيعة الأحجار، فيكم تسمعوا صوت موج البحر كما هو جميل. فاحتفظوا بوادي هذه الأحجار. هالمناظر بتسحلك عيشك بشي صخرة، منطقة صحراوية فيها هالتلال وهالجروف.
العالم بتروح على آخر الدنيا لتشوف بلاد تانية ما بتكون تعرف شي عن بلادها. خلف هذه التلة تقبع فلسطين الحبيبة. فلسطين يا حبيبتي، دارت معك الوطنية هلأ يا دردار. دورين انا مش منتبه يا امل. دورين بدون ما انتبه. امل امل آثار الأحفوريات. دفع 20 حاجة شلون هاي